تنفس، خذ بشارة ونغير عليك حتى من الشمس. هاتنفس، أعطيني دبارة ونخاف عليك من عين الناس. ديما القائمة معناتها نحاولوا نختاروا معناتها اللاعبين اللي يكونوا هما اكثر جاهزية واكثر عندهم معناتها مباريات في ساقيهم. اكيد معناتها نحاولوا نشوفوا زاد كذلك اللاعبين اللي ينشطوا في تونس معناتها و l'état de forme نتاعهم، حاجة مهمه. نشوفوا زاد كذلك في الفترة الاخيرة ولينا نشوفوا بعض اللاعبين اللي ينشطوا في ال under 17 وال under 20 معناتها، وهذا حاجة مهمة للمستقبل نتاع l'équipe nationale. وكل ما تتاح الفرصة باش نجموا نستدعوا لاعب صغير، معناتها صغير بين ظفرين، على خاطر توا 16 ولا 17 سنة معناتها OK صغير، لكن 18 19 سنة اللاعب ماهوش صغير. donc احنا نحاولوا معناتها on prend الاشياء هذه الكل en considération ونقوموا بالاختيارات. في بعض الاحيان ثم كيما القائمة هذه معناتها ثم بعض الاصابات على غرار السخيري، على غرار لؤي بن فرحات، حبينا نجيبوه، اللاعب هذا قاعد يتألق في كالسروا. حبينا نجيبه زاد كذلك معناتها دايما لاعب لوغانو الحاج محمود، معناتها لاعب زاد كذلك متألق. نادر الغندري مصاب في الفترة الأخيرة، معناتها ثم بعض الوجوه اللي كانوا مصابين وما تمكناش باش نجيبوهم. معناتها ال gardienات علاش أربعة؟ على خاطر احنا باش نلعبوا ثلاثة مباريات واحنا في نهاية موسم، مش كيما واحد باش تلعب ثلاثة مباريتين كيما واحد باش يلعب ثلاثة مباريات. احنا لا قدر الله معناتها يتصاب حارس مرمى في نهاية موسم، معناتها ينجم يكون الحارس عاطل عن العمل. كان جينا احنا في وسط موسم والبطوله تلعب ولا البطولة دايره، نجموا ناخذوا un risque معناتها ونجيبوا ثلاثة حراس، لكن معناتها في نهاية موسم ينجم يكون الحارس الرابع اللي باش يقع استدعائه معناتها باش يكون معناتها عاطل عن العمل ممكن من شهر او اكثر من شهر. محمد علي بن رمضان، احنا من اللي بدينا مع المنتخب كان ثم عندنا توجه لكونه اللاعب اللي ما ينشطش ما تنجمش تجيبه. معناتها لاعب من 24 مارس او 25 مارس ما لعب حتى مباراة. انا نتبعوا فيهم اللاعبين الكل ونشوفوا الوضعيات نتاعهم. معناتها ما تنجمش تجيب لاعب اللي ما لعبش مباريات. العديد من اللاعبين ما لعبوش في الفترة الاخيره، ما تمش استدعائهم. حمزة رفيعة في الفترة الاخيرة مع المنتخب كان متميز وكان متالق. ويوسف معناتها لما يكون جاهز بدنيا واحد كل شيء، اكيد معناتها يوسف باش يكون من ضمن المجموعة اذا يلعب. قلت لك اي لاعب، معناتها انا معايا انا ما ثماش limite نتاع عمر. اي لاعب كيما يوسف معناتها اكيد لاعب مهم ولاعب معناتها قدم الكثير والكثير معناتها للمنتخب، لاعب ينجم ان شاء الله يلعب وان شاء الله يكون موجود معناتها في الفترة المقبله، ينجم يحطم رقم قياسي على مستوى المشاركات على مستوى المنتخب في بطولة أمم أفريقيا. معناتها ينجم يكون هو اللاعب الوحيد اللي ظهر لي باش يكون لاعب تسعة نهائيات نتاع أمم أفريقيا، وهذا حاجة مهمة. العياري حسب رأيي ما يختلفش عليه اثنين اللي يكونوا معناتها من اللاعبين الموهوبين وعنده إمكانيات جيدة. اللاعب هذايا معناتها تألق مع منتخب الشباب. كما قلت قبيلة معناتها احنا بالنسبة لنا اللاعب اللي موجود في ال under 20 ولا ال under 17، وشفتونا معناتها وجهنا بعض اللاعبين معناتها منتخب تحت 17 دعوه اوليه. معناتها علاش لا معناتها دمج اللاعبين هذوما اللي تعداوا على المنتخبات معناتها نتاع الشبان، دمجهم في الفريق الاول. بالنسبة للخضراوي، معناتها خضراوي يمتلك امكانيات مميزه، لاعب ممتاز، لاعب عنده مهارات جيده. OK معناتها ممكن النتائج ما تتبعش مع النادي افريقي، لكن ليس باللاعب السيء ولا اللاعب اللي ما يستاهلش اليوم يكون معناتها موجود ضمن القائمة هذه. بالنسبة لنعيم سليتي، مصاب. نعيم سليتي ما نجمش يكون لاعب معناتها على مستوى جيد ومستوى طيب وقدم اضافه في المباراة الاخيرة وكان دوره زاد في وسط المجموعة مهم، ما نجمناش نجيبوه نظرا للاصابة نتاعو. الصخيري زاد مصاب، لؤي بن فرحات مصاب، العيوني مصاب. معناتها بالنسبة للسيف الجزيري زاد كذلك لاعب تألق في دخوله، معناتها عمل الفارق وجاب لنا هدف مهم، يلعب يوم 5. 6 يلعب مباراة مهمة للفريق. احنا مباراة ودية هذه خيرنا لكونه لاعب يلعب نهائي، معناتها يكون موجود مع فريقه، خاطر من بعد يكمل يوم 5 يلعب في الليل، ما ينجمش يلتحق بينا، الوقت يكون ضيق. اكيد اللي كونه ترجي معناتها يضم بعض اللاعبين اللي بامكانهم باش يكونوا موجودين في المنتخب وظهروا بوجه جيد معناتها ووجه طيب وخذوا البطولة، وكذلك معناتها مترشحين للنهائي ومترشحين لكاس العالم. احنا شفنا اللي كونه الفترة قصيره، ترجي يلعب نهائي معناتها يوم 2 جوان، يوم 1 جوان، من بعد احنا باش نتنقلوا، هما بعد باش يسافروا. مش معقول معناتها فريق مش يمثل تونس باش نجيبوا لاعبين نسافروا بهم المغرب ومن بعد 4 ولا 5 ايام، وممكن معناتها المباراة الثانية يوم 10 وهم يسافروا يوم 11. خيرنا معناتها بالتنسيق مع الترجي لكونه معناتها يكونوا اللاعبين على ذمة الإطار الفني وذمة الفريق. أنا نشوف اللي كونه الاسترجاع الجماهير والاسترجاع الشغف نتاع الجماهير، les responsables هما l'entraîneur والملاعبيه، الاداء والمستوى والعطاء لا محدود، معناتها الناس تجيب النتيجه. ما تنجمش انت تقدم معناتها تقدم فيها spectacle معناتها خايب ولا spectacle معناتها ضعيف ونتائج سيئه ومشاكل داخل المنتخب وتجي تطلب الناس معناتها باش تجيك. لا، احنا يلزمنا نجتهدوا، يلزمنا نقدموا معناتها une qualité نتاع football محترمه، ان شاء الله ربي يوفقنا في les résultats، تو الناس ترجع. معناتها اكيد الدور نتاع الجمهور شفتوه معناتها المباراة الاخيرة اللي كانت هنا، OK معناتها تخسرنا شوية الناس الكل، لكن الحمد لله من بعد معناتها بالسوتيان نتاع واللي كان سوتيان مهم للملاعبيه في اخر الدقائق معناتها تمكنا. وراهو عديد من المنتخبات معناتها وعديد من الاندية الكبيرة ضد اندية ضعيفة او متوسطه تنجم تقع des résultats في الثواني الاخيره. ان شاء الله احنا ان شاء الله نكونوا في المستوى في الفترة المقبله، وان شاء الله الجماهير ترجع. هذا منتخب تونس، اي المنتخب، وهذا حسب رايي معناتها c'est légitime. منتخب ماهوش منتخب المجموعة ولا الفئة ولا الجماهير معينه، المنتخب لتونس كامله، ومن حق الناس معناتها باش تغضب وقت ثم نتائج سيئه ولا ثم indiscipline ولا ثم اشياء معناتها ماهيش باهيه في المنتخب. لكن ان شاء الله معناتها احنا هنا باش نحاولوا نخلقوا مجموعة قويه، ان شاء الله نتمكنوا باش نحققوا نتائج جيده، وان شاء الله بالتوفيق. مش نتجنب، معناتها هذا تفكير معناتها حسب رايي تجنب اقامات الندوات الصحفية معناتها حسب رايي حاجة غلطه. بالعكس، انا je suis là، معناتها ça fait partie من خدمتي انا ال communication والاعلام، ويلزمني نكون موجود. ما انا مثلا je préfère نعملوا des conférences de presse اما مش على قائمه. معناتها كي باش تعمل قائمه، انت شنو باش تجي تحضر في قائمة باش تناقش الخيارات نتاع المدرب؟ انا je préfère نحكيو على مستقبل، على شنو هو l'objectif نتاع المشاركه، شنو هو l'objectif نتاع ال tournoi، شنو هو nos objectifs في ال Coupe d'Afrique، les objectifs نتاع ال Coupe arabe، بعض التوضيحات لبعض اللاعبين لماذا لم يتم استدعائهم. لكن ما معناتها ما نحبش انا كاين un procès اليوم، معناتها كل قائمه، كل conférence قبل القائمه، معناتها لازم كل واحد عنده راي، كل واحد عنده وجهه نظر. نحترم وجهات النظر الكل اكيد، لكن ما هو صحيح جاء الله غالب معناتها ال finale de Coupe de Tunisie ما كانش ثما possibilité باش نعملوا une conférence قبل الماتش نتاع بوركينا فاسو، لكن كان مبرمج اللي كونه تكون ثما معناتها conférence de presse قبل بوركينا فاسو. هو باش نحاولوا اكيد باش نمشيو معناتها باش للعب على اللقب. معناتها احنا كنا finalistes الدورة اللي سابقه، والمستوى نتاع المنتخب كان جيد معناتها، وبلغنا دور نهائي، معناتها على جزئيات بسيطة ما فزناش، لكن الاداء نتاع المنتخب كان جيد. باش نحاولوا معناتها تكون حاجتين deux en un، معناتها نحضروا بها الامم افريقيا ونحاولوا نلعبوا بطوله معناتها على مستوى جيد. اكيد باش تكون ثم في الاول معناتها العديد من اللاعبين اللي يكونوا موجودين معناتها من الدوري التونسي ولا الدوريات العربيه، مع ممكن معناتها امكانية الحاق بعض اللاعبين كما صار معناتها في الدورة السابقه، الحاق بعض اللاعبين للمنتخب. ان شاء الله نكونوا متواجدين معناتها في ادوار متقدمه، خاطر ظهر لي القانون ينجم يسمح لنا معناتها قبل 10 ايام تاع ال Coupe d'Afrique تكون موجودين، وباش يقع استدعاء اللاعبين اللي ينشطوا لبرا اكيد معناتها خارج تونس، وباش نسقوا ان شاء الله مع المكتب الجامعي ومعناتها مع المدير الرياضي، وباش نسقوا معناتها باش نحضروا زوز كما يلزم.